نابلس بكل شيء بتختلف، بتختلف عن كل الدنيا. نابلس مثل الأم الحنونة، الكل بلفي عليها، كل الناس بيجوها من أنحاء العالم. نابلس عش العلماء، جبل النار، مدينة الشهداء. نابلس أم الياسمين. الله الله ومحمد يا رسول الله، كل الطلاب ينجحهم الله. الله ومحمد يا رسول الله. أمني بنتي الحلوة هذه. ولك هاي نبيلة عوينة مش عارفتيها، بنت فدوى. حلو والله، وكبرتي وصرتي عروس يا نبيلة. على سيرة القطايف، جهزت لكم القطايف والقلاز. يسلم عليك. رح اسكب لك كاسة عرق سوس بالاستكان اللي بيشتهيها قلبك. يطلع عليك. انت اللي مش زلمه، وانت بتسواش اشي بين الزلام. اخر سولو كمان تهجم علي بالصبار، انصرف من هون. ويكون بمعلومه اني بيشرفنيش نسبكن. ومين قاتل حاله على نسبك يا بعدي؟ اسمع ولا راس مالك فشكه. فشكه؟ بس بتساومني على ابني بهالطريقة يا ابن عمي؟ ابنك طخ ابني. كل شعرة ببدنك بتعرف انه ابني بيعمل هيش. ساب، انت اللي طخيت ادهم يا اكرم. والله ما انا اللي طخيته، حتى اسألوا تعريفه، تعريفه كان واقف وهو شاهد على كلامي. بتروحوا مسكرة، بتروحوا مسكرة، فيها مي معكرة، فيها مي معكرة، هون مقص، هون مقص، هون مقص، هون مقص، هون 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 مقص، هون مقص. استنى تعريفه بده قص، استنى تعريفه بده قص. اللي زيك حرام تدخل دور الناس، ولك انت قلالة دين، قليلة أمانة، قليلة أخلاق، عليك وعلى أمثالك. إذا بتجيبي بنت لتاخذي بناتك وتروحي عند أهلك. جاهز؟ جاهز يا بي. مات؟ لا يا بي. حيوان. شوي شوي يا حيوان، هاي البيوت إلها احترامها. انتو ناس اصلا تعرفوش الاحترام. انا جاي احذركم، احذركم بس. سلام. ابوي اخذوه الانجليز وتهمينه انه قتل خالي جاسر. شو بتقول؟ شكري ماشي شكري. ساخر، ما بدك تريح حالك وتريحنا؟ شوف جنودي مساكين. عطى الزير. أنا أعطى الزير، أنا أعطى الزير، أنا أعطى الزير، أنا أعطى الزير، أقسم بالله أنا أعطى الزير، أنا أعطى الزير. صخر، أنا نفسي أكون مثلك. طول ما أنت لابس البدلة هاي عمرك ما بتصير مثلي. أنت شو بعمل هون؟ أنا بدي أغير القميص سيدي، متوسخ. مستر شكري، حابب اعرف شو اخر اخبار المجرم وديع. الحقيقة سيدي احنا وضعنا خطة لاختراق هاي المدينة. سيدي مدينة نابلس متكاثفة جدا، حتى الاهالي بيخفوا المطلوبين وبتسطروا عليهم، لكن احنا قربنا كثير بدنا نخترقهم. مش من مصلحة حكومة الامتداد انه وديع يكون بطل لنابلس؟ ولن يكون. الحامية البريطانية مش راح تمشيها على خير يا ابو اكرم. مين انت؟ أنا حبيبي. الله اكبر، الله اكبر، مالكم عليه. هذول الانجليز. بيلعبوا بالبارود، ولازم يعرفوا أي اعتداء على القدس الشريف أو حائط البراق هذا هو الرد. بتشوف يا سلطان، راح تثبت لك الأيام إنه شباب فلسطين على هبة الاستعداد.